देवबंद से हाँ प्यार है, देवबंद से हाँ पालिहाना प्यार है। الذي أرسلنا شجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء، والصلاة والسلام على رسولنا الذي بنى لنا بيتا صيته في الآفاق والأنحاء، وعلى آله وأصحابه النجبا. وبعد، أيها الأساتذة المبجلون والضيوف المحترمون وزملائي في الدروس، أولا وقبل كل شيء أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوان، أنتم تعرفون معرفة تامة أن القرن السادس الميلادي كان على شفا جرف هار، وكان يسود الظلم والجور والاستبداد الجزيرة العربية كلها، وكان الناس يأكلون الميتة ويشربون الخمور ويعبدون لأصنام ينحتونها بأيديهم. ففي هذه الفترة الرهيبة تهب نفحة من نفحات الرحمة الإلهية تنقل سفينة الحياة برجل يقودها إلى ساحل النجاة ويوصلها إلى بر السلامة والأمان. هنالك بعث محمد صلى الله عليه وسلم ونادى صوت السماء: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. إنه إعلان فريد من نوعه، وإن مساعد هذا الإعلان لا يمكن أن يمر به الإنسان مرورا عابرا سريعا، فإن مساحته الزمنية تحمي جميع الأديان التي تتلو البعثة المحمدية، ومساحته المكانية تسع العالم بأجمعين. فإن الله سبحانه وتعالى لم يقل إنا أرسلناك رحمة لجزيرة العرب أو للشرق أو للغرب، بل إنه قال: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. إن أمامنا بحر هائل بارد من الحياة لم يتخذ الآحاد والأفراد فحسبه، بل إنه ابتلع الأمم والبلاد وعظم الحضارات والمدنيات. فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم قاد سفينة الإنسانية إلى بر الأمان في قصد هذا البحر الهادئ الزاخر الذي ترتفع أمواجه العاتية الهائلة كأفواه التماثيل الفاضلة وتنقض على الجماعات البشرية كالأسود الضارية. فما هي أمواج هذا البحر وما هي تماثيله الضارية الشرسة؟ إنها الجهل عن خالق الكون ورب العالمين وعن صفاته العليا وأسمائه الحسنى، والوقوع في حبائل الشرك والوثنية وعبادة الأصنام والاسترسال مع الخرافات والأوهام. الحقيقة التي لا نرى فيها أن الإنسانية كلها مدينة للنبي صلى الله عليه وسلم، لأنه أنقذها من تلك الأخطار المحدقة التي سلطت عليها، كما أن هذا العصر الذي يعيشه فيه وما يليه من الأدوار التاريخية القادمة إنما هي من بركات البعثة المحمدية، لأنه رفع أولا هذا السيف المسلم على رقاب الإنسانية، ثم أغناها بمنح غالية ومعطيات خالدة. إن هذا الانقلاب العظيم والدور الثاني والجديد معجزة من معجزاته صلى الله عليه وسلم، ومأثرة من مآثر مولده وبعثته، وأثر من آثار البعثة المحمدية، ونفحة من نفحات الرحمة
الإلهية التي عمت الأمكنة كلها والأزمنة كلها. ولقد صدق الله العظيم: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. أكتفي بهذه الكلمات الوجيزة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.